اكتر تراك مبيعا في امريكا فورد F-150. ومن كتر ما هي بتتباع العربيه عمالين ينزلوا منها جنريشنز بالهبل، يعني ده الجيل ال14 يعني بيغيروا فيها كتير وعمالين ينزلوا منها حاجات، وطبعا كل جيل بيفرق عن الجيل التاني بكتير، بيظبطوا في كل حاجه. هي طول عمري هقول ان الF-150 اصلا اكتر تراك هي نص نقل يعني فعليا نص نقل، مش يعني التانيين تحسهم SUVs شويه بيحاولوا يدلعوها على قد ما يقدروا، بيحاولوا يعملوها لا دي انا تراك بالظبط. فهي من بره فعلا رف جدا، بغض النظر برضو ان فيها LED هيد لايت شكلهم حلو، عندك الهود بتاع العربيه ما اتغيرش، الجريل الكبير اللي عليه لوجو فورد اللي قد كده ده، فوجات اللي تحت اللي قد اصلا العربيه، يعني قد الهيد لايت بتاع العربيات الطبيعيه بتاع العربيات العاديه. الفوج لايت ده في حاجه بتستفزني جدا، عارف موضوع انت تلف الستيرنج يمين وشمال تمام، فهو بينور لك يمين وشمال تحسه محروق، ما بحبش الحركه دي خالص، يعني اتمنى ان هو تبقى يعني موجوده في الهيد لايتس. تيجي من الجنب بقى هي بقى فورد وبيلت تف والجو ده، فانت هتبص على الرنج مش عاجبنا شكله، ديزاين وحش جدا، بس انت عارف ان الديزاين بيست او يعني على اعتقادي بيست على مفتاح الانجليزي. ركز كده على الرنج هتلاقي فيه مفتاح انجليزي ومفتاح انجليزي ومفتاح انجليزي، مفاتيح انجليزي عملوا منها ايه؟ شكله بشع، مع ان اللي معانا دي تعتبر هي توب اوف ذا لاين، يعني هي دي اعلى F-150 ممكن تاخدها، اللي عليها الرنج اللي شكله وحش، وده اللاين اللي هو اسمه بلاتنم بالظبط. تيجي على جنب العربيه في السايد ستيبس اللي بينزلوا، كل باب بينزل لوحده، يعني فتحت الباب بتاعك ينزل لك السايد ستيب بتاعك، تحت الباب بتاعي ينزل لي السايد ستيب بتاعي. السايد ستيب برضو بينزل وانت بتقرب على العربيه، عارف زي الورك من كده، عارف لما في عربيات بتنور لك النور، لا ده بينور لك النور وبينزل لك السايد ستيب اللي هو اتفضل. ولما تيجي تقفل العربيه المفروض السايد ستيب بيقفل، بس طول ما المفتاح في جيبك وانت جنب العربيه هيسيب السايد ستيب اللي عندك نازله لحد ما انت لما تختفي، لحد ما انت تركب او يعني لو بتقفل العربيه لغايه لما تختفي، لغايه لما تركب يقفل. اوكي. سايز رنجات بقى 275 60 20. احمد الرنج ده 20. هل انت واخد بالك ان هو شكله 20؟ يعني انت بقى يبين لك بقى العربيه ضخمه قد ايه، ان يبين لك ال 20 ده 14. شكله صغير فعلا مع شكله وحش. اوكي. نيجي على الباب اللي ورا، الباب اللي ورا اكبر من الباب اللي ورا اللي في الF-150 الجنريشن اللي قبليها، وباين يعني حط الاثنين جنب بعض باين في مثلا 10 سم كده ايه اكبر. كول كان مطول لك العربيه طبعا، مع ان من جوه هي نفس الحاجه، نفس يعني الضخامه اللي تحت دي بتاعت اللاك سبيس دي هي اللي موجوده في الF-150 اللي. نيجي بقى على التيل جيت. التيل جيت قبل كده كان مانيوال فقط لا غير، فتحه وقفله. دلوقتي عملوا لك اوبشن ان انت تختار باور لو عايز، او مش عايز باور تطفيه ويبقى مانيوال بالظبط، قفل وفتح. وزي ما انت قلت هي عشان اكتر تراك مبيعا في امريكا، فمعناه انه الديزاين ده يعني جاب معاهم، فليه غيروه؟ بالظبط. بيني وبينك انا وانت دي ممكن يكون اوحش شكل تراك من بره عشان هو تراك قوي، والديزاينات اللي احنا بنشوفها دلوقتي بقت مودرنايز والدنيا حلوه، عشان شفنا رابتر منها، فالرابتر حلوه جدا، ما هي نفس الحاجه، فاهم كلاما على الرابتر. دي الشركه الوحيده اللي بحترمها في حركه انه التريمز لما يعملوا مثلا ماستنج وبعدين يعملوا شلبي فبيكون في فرق، لما يعمل F-150 وبعدين يعمل رابتر فرق كبير، عربيه تانية خالص. عربيه تانية، فبحترمهم في الموضوع ده. نتكلم على الموتور بتاع العربيه، وهي الحاجه الجديده اللي موجوده في F-150 لاول مره، ان العربيه دي هايبريد اسمها باور بوست. زمان كان في الايكو بوست اللي هي بتيجي بتربو عادي تمام، دلوقتي معانا الباور بوست. العربيه دي 3.5 لترز توين تربو V6 430 حصان، وده رقم كبير جدا لان الرابتر اصلا 450 تمام، و772 نيوتن متر في تورك. نقف بقى عند 772 ده عشان ده رقم، يعني مش هقول لك انه رقم عالي، لا هو رقم عالي جدا سوبر كار تورك يعني. والدرايفابيلتي بتاعها العربيه تقيله جدا صح؟ وانت سايقها ما بتحسش، العربيه خفيفه. يعني انا عمري ما شفت التراك بيحرق من الصفر اول لما ادوس، وانا ما كنتش عايزه يحرق، يعني انا بطلع بس ايه يعني بكون طالع عادي. وما بيحرقش حته، بيحرق كتير، بيطول كده بيصوت في ايه يعني كتير. العربيه اسمه شهاده لله، تمشي في طريق طويله مش هتضايقك خالص، وبالعكس بتديك ايه حوار الكنبه، ان انت سايق كنبه في شقه. بس عارف شايف دي لما بتكون مثلا على لفه، رجوعك من لفه، رجوعك من يوتيرن، رجوعك من اي يعني اي لفه ستيرنج رجعته بتبقى قويه مقطوره. انت راكب مقطوره فعليا. زياده بقى على المقطوره اللي انت بتتكلم عليها دي، اوحش تيرنينج راديوس
بتاع عربيه، مش هتكلم عربية تراك، مش عشان انا تراك. بقى بقارنها بسيلفرادو وبقارنها برام وبقارنها بكل التراكس اللي احنا خدناها، كلهم كانوا بيلفوا لفه طبيعيه، لفه اس يو في. بيلفوا لفه اس يو في. الله ينور عليك، دي لفه مقطوره. ندخل على الانتيرير، انت قاعد على كنبه وقدامك تلفزيون، دول 12 انش سكرين، تاتش سكرين طبعا، فيها حاجات هتحتاجها وفيها حاجات مش هتحتاجها، بس مبينه لك كل حاجه. بحب جدا فكره السكرينز اللي وانت ماشي في الشمس انت ما عندكش مشكله، انت شايف خالص. فهي برايت جدا لان هي معموله اصلا ستريت فلات يعني، ولا مايله ولا حاجه. انفوتينمنت عظيم طبعا. سينك طول عمره كان وحش في فورد، كان في مشكله كبيره جدا، حسنوه من يوم لما ركبنا اللينكن، شفنا ان هم فعلا اشتغلوا على موضوع السينك سيستم ده. فيها كذا حاجه بقى ليها علاقه بالدرايف اسيستنس والكلام ده، ومنهم الزون لايتنج. الزون لايتنج هي دي الحاجه اللي انا لفتت نظري بصراحه. وانت في اوف رودنج مثلا حاطط الجير بتاعك على البي واقف، بتتحكم في اللايتس بتاعت العربيه اللي من بره، تمام؟ مش انه هيد لايتس وتيل لايتس، لا، اللايتس اللي موجوده تحت المرايه، اللايتس اللي موجوده في التيل جيت، الكلام ده انت ممكن تفتح قدام وورا من الجناب، او ممكن تفتح الزونز كلها مع بعضها. لازم طبعا الجير بتاعك يكون بي، لان النور ده عالي جدا، بيبين لك يعني بيبين لك ان انت طالع كامبينج ولا حاجه زي بالظبط. هو اصلا معمول اصلا لما تكون رايح انت كامبينج سايت. بالظبط. عامل لك كونسبت جديد او فكره جديده ان انت تستخدم العربيه كجنريتور. فلما تروح على اللي هي برو باور اون بورد، برو باور اون بورد دي احلى حاجه ان انت ممكن تدوس اون جنريتور مود. ايه جنريتور مود ده؟ بيشغل لك الاوتلتس الكهرباء بس. يعني انت تكون مشغل وقف العربيه، لو عملت زون لايتنج فانت منور المكان اللي حواليك وشغلت اللي هو الجنريتور مود، فيكون مشغل لك اي سوكت عشان لما تحط فيها مثلا الكهرباء بتاعتها تكون شغاله. تمام، حلو. او تغير تبقى لو باور مود او تطفيها خالص حتى وانت ماشي. حاجه تانية حلوه، باور فلو، ده بقى اللي بيفهمك حوار الهايبريد، عشان احنا برضو ما اتكلمناش فيه. ايه العربيه بقى يعني ايه فول هايبريد؟ زي ما هو قال في الفولفو، عشان انا ما كنتش موجود في الحلقه. كنت موجود يا ابني، انت نسيت ولا اهو كنت موجود. فدي فول هايبريد. وما معنى فول هايبريد؟ ان العربيه بتاخد، او مش عايز اقول بتولد طاقتها، بس هي بتاخد طاقتها من حاجات تانية. لما تضرب بريك بياخد الطاقه دي ويحطها الكتريك باور. لما وانت ماشي فالشافت وهو ماشي بياخد منه الباور وبيستوره في البطاريه. جمع كميه بطاريه كويسه بيقلب لك انت الكتريك وفولي الكتريك. انت بتمشي ار بي ام زيرو. لو جينا هنا هرجع لكم بس عشان هنا في اوبشن اسمه اي في كوتش. الاي في كوتش اللي موجود هنا هو عباره بالنسبه لي عن لعبه. يعني احنا دلوقتي ماشيين الكتريك زيرو، شايف العداد الصغير اللي تحت ده؟ كل ما تدوس وتقل هو ده يعني هو ده الار بي ام ده بتاعك. الرينج بتاعك في الالكتريك بالظبط، ما تطلعش منه ولا تنزل. دوس عديته قلب هايبريد. هايبريد على طول. انا بالنسبه لي دي لعبه. بضرب بريك بيعمل تشارج، انا كده تمام. امشي الكتريك انا تمام. اول لما تقلب هايبريد انا خسرت اللعبه. انت خسرت اللعبه كده وبدات تصرف. بدات ايوه اصرف بالظبط على الصرف. من دي فول هايبريد بقى. فانا فولت العربيه عشان اشوف بجد انتوا ايه، انتوا هل الموضوع ده فرق معاك ولا ما فرقش. فولت العربيه يا احمد، اداني 789 كيلومتر، 789. حلو. مشيت 300 كيلو، ببص على الرينج اللي عندي زاد. 900. انا بقى حاطط البنزين ده من 3 ايام ولغايه دلوقتي البنزين ما خلصش. انا ماشي قد ايه؟ 781 كيلو. من ال 781 كيلو دول 147 كيلو الكتريك كيلومترز، ما استخدمش فيه نقطه بنزين خالص. الجيج كلاستر ده احلى ديجيتال جيج كلاستر اشوفه بجد. اشتغلوا على الانيميشنز اللي في العربيه واشتغلوا على الكواليتي اوف ديزاين، ان انا ماشي مبسوط اول مره اتبسط من جيج ما فيهوش انالوج جيج وفي بس الرقم. شكله نظيف. كل ده بيتغير برضو الوانه مع المودز. وعندك مثلا 17000 مود. عندك سبورت، ايكو، تو او هول، ده لما تكون بتسحب حاجه بالظبط بيعلي لك الار بي ام. نورمال، في سليبري، ديب سنو ساند، في ماد، وفي روك وكرول. وده اوريدي مع كل واحده على حسب لو انت محتاج اوف رود ولا مش محتاج اوف رود بيأكتيفيت الفور ويل سيستم. والروك رول ده موجود مع الاف اكس 4، مش موجودين مع السيستم الثاني. يعني هي الاف اكس 4 عشان فيها ده بس الحاجه الاضافه اللي عليها بالاف اكس 4 والعادي. تيجي على السنتر كونسول عندك برضو الحاجات بقى اللي هي ايه اللي دايما احنا بنبقى عايزينها موجوده في العربيه، الفيزيكال باتنز بالنسبه للميوزك وبالنسبه للاي سي الكلايمت كنترول سيستم كله. عندك فينتد سيتس وعندك هيتد سيتس وهيتد ستيرنج ويل كمان تقدر تستخدمهم. دي انا برضو طبعا دي بتقفلها وبتفتحها، ابطأ حاجه ممكن تقفلها في حياتك. لسه قافله حالا. اوكي. موضوع الجير اللي فيه الزرار بتاع ان هو بينيمهولك خالص لو انت عايز تعملها
تيبل او حته مثلا تحط عليها حاجه او الصورة الكلام ده بتدوس عليه بينزلها لك، والمفروض ان دي يعني بتيجي عشان تبقى تيبل كامله، وحتى حاطط لك الفراغ ده اسمه بنسل هولدر. بالظبط. حلو. انت بتديني بلاتنم فده اعلى سبيك، المفروض يكون في الكلام ده، يعني ايا كان. مش انت عامل لي حركه جديده ان انزل الجير، يبقى لازم تدهاني، لان هي دلوقتي مبقاش ليها لازمه اصلا الحركه خالص. دلوقتي، ما حدش يعني انا ما استعملتهاش. آه. انا جربتها بس اوكي نايس بس خلاص. لو دي موجوده كنا استخدمناها بالظبط. فمالهاش لازمه ان هي تكون موجوده بصراحه، الا اذا هتوفر لي كل حاجه معاها. غير كده فانت قاعد في صالون بيتكم يعني. بس صالون بيتكو على فكره بيجري، لان احنا اتكلمنا على الانجن وما اتكلمناش على الزيرو تو 100. 0 to 100 بتاع العربيه 5.2 seconds. هنقف هنطفي مكيف وبعدين هنعمل تراكشن. بص بقى تراكشن، حركه جميله، تفضل دايس بيديك، تفضل دايس انت عشان ده في الفورد دايما ناس تفضل دايس محترمه كده، هيقول لك زي كانه لودنج يعني. بالظبط. خلص. سبورت، حط سبورت 0 1 2 هوبا. شايف البوست؟ 70 80 باين يا ابني. تراك تجيب 100 في السرعه دي كتير يعني. لا انا سايق العربيه دي بقالي فتره، وكل لما ادوس بتصدم. لا غير يعني يا ابني العربيه تقيله على فكره، العربيه تقيله وزنا، العربيه تقيله جدا، بس يعني بيرفورمانس وايز لا اشتغلوا يعني. انا حابب ان هم يعملوا الموضوع ده كتير بصراحه. باور بوست انت عارف فورد يعني انتوا عارفين انتوا بتعملوا ايه. كملوا زي ما انتوا بقى في الجنريشن 15 16 زيت. 17 زيت 18. كملوا زي ما انتوا. يور اون ذا رايت باث.